وعليكم السلام. اسمك؟ عمرو عمار. عمرة. ايوه. اسم نادر، ها؟ ايوه. الاسم نادر، اذا لازم اجيب لك تحدي. تتصل امك تقول لها: يما، انا زهقت، ضبحت من كليه الاعلام وقررت فجاة اشتي اترك الكلية هذه. طيب. نشوف رده فعل. طيب. ايش تتوقعي بتقول؟ مدري. ها ماما حبيبي. ها ماما، شلونك؟ ها حبيبي، قولي لي. حبي اريد احكي وياك بموضوع. تمام، تجيني للبيت لو اجي لك؟ لا، هسه بالتليفون. احكي لي. اريد اقول لك انه اني اريد اعوف تخصصي، اريد اوقف من الجامعه، اوقف من الجامعه، اعوف تخصصي. ايش في؟ ماكو شيء، بس بعد ما احس الاعلام يناسبني او هاي الجامعة والمكان يضايقني، بعد ما اريد اقعد بالبيت. غير كسر عظامك، تجيني عندي للبيت ونتفاهم هذا اللغة ما اغير الاعلام، يعني اغير مش التخصص. مشكلة. تعالي عندي للبيت ونتفاهم. خلاص، ان شاء الله. العبي ويا هيرو وضيعي وقت. طيب. تمام. تمام. نجتمع بالبيت ونقعد شوية. خلاص، حاضر، ان شاء الله. يلا حبيبي. يلا، مع السلامه. اول حاجة اكتشفنا ان اللهجة اللي خرجت غير اليمنيه. اصلي عراقي اصلا. من العراق. ايوه. تحية لكل العراق، وعلى فكرة تقريبا الدولة الثالثة المتابعين لقناه حسن برو من العراق. رده فعل ايجابيه، ما قالت في اول انا سمعت تكسير عظام في الموضوع. ايوه. بس رجعت الام امتصت الموضوع بشكل ايجابي، انه تعالي نجلس ونتفاهم، صح؟ اي. ان شاء الله، باذن الله نجي يوم من الايام ونحصلك خريجة اعلام، وفي يوم من الايام في قناة من القنوات ترجع تستضيفني انا. ان شاء الله. ربنا يسعدك. شكرا.